هلا متابعين. سلسلة قصص الدمى المسكونة ما انتهت ويانا. اليوم جبت لكم قصة دمية كلنا خفنا منها وحبيناها بنفس الوقت، وتلفتنا يمين ويسار من تابعنا الفيلم اللي يتكلم عنها الدمية. منو منا ما تابع سلسلة أفلام الدمية تشاكي، هاي الدمية المرعبة القاتلة اللي سكنتها روح شريرة عن طريق السحر، قامت بأعمال قتل بشعة. الفيلم نزل ب8 أجزاء، الأول عام 1988 وآخر الأجزاء صدر عام 2019. ما أعتقد أحد يحب الأفلام الرعب ما تابع فيلم تشاكي، وإذا أكو أحد ما تابع لحد الآن نصيحة تابع السلسلة لأن جدا جميلة. طبعا هالقصة انذكرت من مصادر عديدة، ودائما ومثل كل قصة أحب أنوه أنه أني ما أعرف الصحة من العدم، لكن أنقل القصة مثل ما موجودة بالمصادر. ونرجع لقصتنا وعلاقتها بفيلم تشاكي. يرجع تاريخ قصة الدمية الحقيقية لفيلم تشاكي لبدايات القرن الماضي، تحديدا عام 1904 على جزيرة بولاية فلوريدا الأمريكية. بهاي الجزيرة كان موجود منزل صغير يرجع العائلة عندهم طفل اسمه روبرت يوجيني أوتو. ركزوا على اسم الطفل لأن محور القصة. هاي العائلة كانت كثيرة السفر، والطفل روبرت يحتاج عناية. لهالسبب اضطروا أنه يستعينون بخادمة تهتم بالطفل عند سفر العائلة. لحد الآن الأمور تمام وماكو أي شيء غريب، عائلة عندهم طفل وهم كثيرين السفر، واستعانوا بخادمة ترعى الطفل عند غيابهم. زين، متفقين. طبعا حالهم حال بعض أو أكثر العوائل اللي يستعينون بخادمات يفضلون أنه تكون كبيرة بالعمر، على اعتقادهم أنها تكون متحملة للمسؤولية أكثر مما لو كانت شابة. لكن عائلة روبرت ما حسبتها صح بهذه النقطة، لأن الخادمة العجوز عندما كانت الأسرة تسافر وتغيب كانت تمارس طقوس السحر والشعوذة بالمنزل، وعندما كشفوا أمرها طردوها بعد أن أهانتها سيدة المنزل. قررت الخادمة العجوز تنتقم من العائلة، وخاصة بعد ما طردتها صاحبة المنزل. فشنو نوع الانتقام اللي قامت به؟ قبل ما تترك البيت أهدت للطفل هدية، وهي دمية، الطفل روبرت. وكانت الدمية مصنوعة يدويا، يعني هي صنعتها بنفسها. طبعا شكل الدمية الحقيقية يختلف عن شكلها بالفيلم تشاكي، هي شكلها مثل الصورة اللي ظاهرة عندكم بالفيديو فوق، لكن حتى يضاف مظهر مخيف للعبة تشاكي بالفيلم وتكون مرعبة للمشاهدين، أما الحقيقة هي ما تشبه الدمية الحقيقية للقصة روبرت. نرجع للطفل روبرت. روبرت أحب الدمية جدا لدرجة أنه سماها روبرت على اسمه، وكان ياخذها كل مكان يروحه، حتى لما يروح لسفرة الطعام. بهذه الفترة قامت تصدر أصوات غريبة من غرفة الطفل، كانت أصوات شخص بالغ. لو أكثر من هذا، أحيانا كانت أكو صرخات وضحكات بدون سبب. الطفل نفسه كان أحيانا يصرخ بدون سبب، ولما كانت العائلة تسأله كان يرد روبرت بدأ بالعراك يقصد الدمية، ودائما كان يكرر روبرت هو السبب. طبعا الأبوين من كانوا يسمعون أعذار ابنهم أكيد ما صدقوا، يعني ما اعتقدوا أنه لعبة ممكن أن تقوم بهذه الأشياء، واعتقدوا أنه ابنهم كان يكذب. لكن بعد هذا تطورت الأمور، وقامت الأشياء تتحرك من كيفها وتسقط على الأرض بدون ما يحركها أي شخص. حتى خدم العائلة أكدوا أنهم شافوا الدمية روبرت وهي تركض أمام غرفهم أكثر من مرة، وأكثر من الخدم حتى الجيران لاحظوا أشياء غريبة تحدث داخل عائلة روبرت. بعضهم يقول لاحظنا طفل غريب يتحرك داخل البيت أثناء غياب العائلة. طبعا هذا الطفل إحنا ما شايفيه وما نعرفه، وينظر لمنازلهم بطريقة كلش مخيفة.
بعد كل هذه الأحداث صار التخلص من الدمية روبرت أمر ضروري، خصوصا بعد ما تأذى الطفل جسديا بسبب الدمية. العائلة تخلصت من الدمية بالهروب، فباعوا المنزل وتركوا الدمية روبرت بالعلية، وهي غرفة بالطابق العلوي. لما سكن المنزل وجت العائلة الجديدة، عثروا على روبرت من جديد. بدت أضرار روبرت تظهر على العائلة الجديدة. قيل إن الدمية روبرت حركت الأثاث من مكانه وشوهت باقي الألعاب، وربطت حبل على عنق كلب العائلة الأليف. طبعاً بعد هذه الأحداث مالك المنزل الجديد استفسر من الجيران، واللي أكدوا له إنه السبب هو الدمية، فقرر يسلمها المتحف المدينة. القصة ما انتهت لهنا، وإحنا بعدنا مكملين. موظفين المتحف أكدوا إن الدمية كانت تتحرك بالمتحف، وبعضهم قال إنه تعرض الحادث بمجرد خروجه من المتحف، ولهالسبب قرروا إنه يضعوها بقفص زجاجي. يعتقدون إن الخادمة العجوز سجنت روح شريرة داخل الدمية روبرت، وكانت هاي الروح تحس بكل شي من حولها وتقدر تحرك الأشياء، لا وبعد أكثر هي هم تتحرك. اليوم الدمية روبرت معروضة بمتحف أسيت مارتيلو اللي موجود بأقصى جنوب ولاية فلوريدا الأمريكية، داخل قفص زجاجي، حتى يتجنبون الأضرار اللي ممكن أن تقوم بيها الدمية. هذه كانت قصتنا لليوم، إيش رأيكم بيها؟ وهل تشوفون أكو شبه بين فيلم تشاكي والقصة الحقيقية لو لا؟ شاركوني برأيكم وشكراً.